اسمعني كويس. كفاية نوم، كفاية ضياع، كفاية تكرار. بقالك قد إيه بتعيش نفس اليوم؟ نفس العادات، نفس الأعذار، نفس التبريرات. تصحى متأخر، تزعل من نفسك وتقول هبدأ بكرة، وبكرة عدا، وبعده كمان، وانت لسه واقف مكانك. الحياة مش هتتغير لوحدها، مش هينزل سحر من السماء يصلح لك كل حاجة. اللي لازم يتغير هو انت. أيوة، انت. انت اللي سيبت نفسك للعادات تسرقك يوم ورا يوم. تفتح الموبايل أول ما تصحى وتغرق في التفاهة وتقول أنا محبط، أنا تعبان. بس الحقيقة أنت مش تعبان، أنت متعود على الراحة ومتخيل إن الراحة أمان، وهي في الحقيقة موت بطيء. اصحى قبل ما الوقت يعدي وتكتشف إنك نفس الشخص اللي كنت عليه من سنين. كل لحظة بتضيعها في حد تاني بيجري ناحية حلمك أنت. كل دقيقة بتتكاسل فيها في غيرك بيقرب خطوة من النجاح. الحياة مش هتستناك ولا هترحمك عشان ظروفك صعبة، ولا هتوقف لأنك محبط. الدنيا ماشية، سواء قررت تتحرك أو تفضل واقف مكانك. فاختر تتحرك، حتى لو بخطوة صغيرة، حتى لو الطريق طويل، بس امشي. البداية مش لما الظروف تبقى كاملة، البداية لما تقول لنفسك كفاية. كفاية ضعف، كفاية خوف، كفاية كسل. ابدأ من الصفر لو لازم الأمر، حتى لو محدش مصدقك، حتى لو ضحكوا عليك، حتى لو لوحدك. ابدأ لأنك تستحق تشوف نفسك بتتغير. اقطع كل عادة بتسحبك لتحت، كل عادة بتسرق وقتك وطموحك. افتح صفحة جديدة، ابدأ بخطوة بسيطة بس صادقة. وما تقولش هبدأ بكرة، لأن بكرة كذبة اخترعتها عشان تريح نفسك. ابدأ النهاردة، دلوقتي، من اللحظة دي. ابدأ وانت خايف، ابدأ وانت مش جاهز، ابدأ لأنك خلاص زهقت من نفسك القديمة. النجاح مش موهبة، النجاح شجاعة. شجاعة إنك تقوم بعد كل مرة تقع فيها، شجاعة إنك تقول مش هفضل زي ما أنا. وفي الآخر افتكر دايما، الوقت ما بيرجعش والفرص ما بتستناش. اللي ضيع عمره في التردد هيفوق يوم، بس بعد فوات الأوان. فخليك انت البداية الجديدة. ابدأ دلوقتي وغير حياتك بإيدك. ولو الكلام ده لمس فيك حاجة، اشترك في القناة واضغط إعجاب علشان نوصل الرسالة دي لكل واحد محتاج يصحى ويبدأ يكتب تاريخه بنفسه.